اللي سألني من وين بتلاقوا من هدول، بتلاقوهم بالحميدية. هلا أنا بصراحة ما بعرف وين الضبط، ولكن دورت لكم بين الفيديوهات ولقيت لكم رقم الزلمة، فيكم تدقوا له. شوفوا بتمشوا هاي الحميدية أولها، بتموا ماشيين دغري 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 دغري، وبعدين بتلفوا على ايدكم اليسار. على ايدكم اليسار ببلش عندكم محلات كلياتها قمايش وكلياتها هيك اغراض بتخص الكنبايات وجوه وهالقصص هي كلياتها. المهم انا بطلت لكم الفيديو باخر هاد، يعني بطلت لكم الفيديو، حاولت مشان يطلع معكم الرقم. الزلمة اسمه ابو زكريا، يمكن عنده مستودع بالحمديه او شيء. فليكو هذا هو الرقم، بتدقوا له وبدور لكم عليهم. انتو بس ارجو شوفوا، حتى لقيت لكم النقشه ليكا بالزاوية محطوطة. انتو دقوا له وهو بدلكم بالضبط وين المحل. وعن جد عنده كتير شغلات حلوة وكتير.